معاكم في قناة تيبس فور لايف. اتكلمنا في فيديو سابق قبل كده عن تطبيق اسمه باك جراوند اريزر، وعرفنا قد ايه هو مفيد في ازالة خلفية الصورة واستخدامها بعد كده كملصق او ستيكر في برنامج واتساب. النهاردة احنا بنشرح برنامج اسمه كانفا. ده برنامج مسؤول عن تصميم الصور والبوستات اللي بتنزل على وسائل التواصل الاجتماعي المختلفة. البرنامج فيه مجموعة تصميمات كتير جدا مختلفة ومتنوعة، وبتدي فرايتي للمستخدم بحيث يقدر ينقي التصميم المناسب للمحتوى بتاعه للصفحة بتاعته أو للقناة بتاعته. في هنا التصميمات مناسبة جدا للفيسبوك والإنستجرام ويوتيوب، ومناسبة لتويتر، مناسبة لكل الوسائل التواصل اللي احنا بنستخدمها. في عندي مثلا إمكانية إن أنا أعمل تصميم غلاف لكتاب، سيرة ذاتية، تغريدة، إعلان، بطاقة وصفة، غلاف كورس، صورة قناة يوتيوب، منشور، كل ده موجود ومتاح. يعني أنا مثلا لو دخلت على منشورات الفيس هيستعرض تصميمات كتير جدا ينفع إن أنا أنزلها على الفيسبوك. تمام، نرجع. في عندي دي منشورات خاصة بالانستجرام، ودي شعارات. الشعارات اللي هي اللوجو اللي بيبقى على شكل دايرة موجود في صفحة الفيس او في قناة اليوتيوب او على تويتر او على انستجرام. بتبقى بتختار التصميم اللي يعجبني من هنا، بغير الصورة وبغير النص اللي موجود في الصورة. يعني الموضوع بكل بساطة ان التصميمات دي كلها انا بنقي اللي يعجبني منها، بدخل اعمل تحرير للصورة، لو عايزة اغيرها بغيرها، لو عجباني بسيبها زي ما هي. النص كمان بعمل له تحرير واغير عليه بنفس البساطة، وبيكون عندي التصميم جاهز في ثواني بسيطة جدا. ودي تصميمات مختصة فقط بقصص الانستجرام او مناسبة اكتر لقصص انستجرام. ودي تصميمات خاصة بالتصميمات المتحركة او وسائل التواصل الاجتماعي المتحركة. يعني انا لو مش عايزة صور صامتة، عايزة صور متحركة، بختار منها. دي تصميمات الصور المصغرة بتاعة الفيديو او بتاعة اليوتيوب. لو انا بجهز فيديو هرفعه على يوتيوب وعايزة احضر الصورة المصغرة بتاعتي، بجيب صورة من محتوى ليها علاقة بمحتوى الفيديو بتاعي وبنقلها تصميم من هنا يكون مناسب ليها، بغير الصورة وبعدل على النص بما يتعلق بالمحتوى برضو. هنا دي أغلفة للفيسبوك. طبعا احنا قبل كده كنا بنقعد نقول احنا عايزين غلاف يكون بمقاس مظبوط ومناسب لصفحة الفيس، وكنا بننزل برامج بتختص بالموضوع ده او بتظبط المقاس. لكن هنا مقاس الغلاف بتاع صفحة الفيس موجود. كل اللي بعمله ان انا بنقي التصميم برضو، بغير الصورة او بسيبها، وبغير النص او بسيبه على حسب ما انا عاوزة. الغلاف هنا مقاسه مظبوط ومناسب للفيسبوك. ودي طبعا تصميمات ومنشورات الفيس، ودي ملصقات، ودي قصص واتساب، ودي صور لقناة اليوتيوب، ودي شعارات ازياء. وفي تصميمات كتير جدا مش بس مناسبة لوسائل التواصل، لا دي مناسبة لأي حد بيكون شغال في بيزنس معين، عنده كافيه، عنده مطعم، زي شعارات الطعام والشراب اهي. عنده اي بيزنس هو شغال فيه وعايز يصمم له لوجو او شعار، التطبيق بيكون سهل جدا في استخدامه، وبيعمل له الشعار اللي هو عاوزه في وقت بسيط جدا. طب نجرب ناخد مثال مثلا على التصميمات دي، ونختار مثلا مثال لمنشورات الفيسبوك. لو انا عايزة انزل منشور معين، بيفتح لي التصميم وبيقول لي تحت اضغط على شيء لبدء التعديل. بضغط على الصورة اللي في الخلفية دي، بيجيب لي الوانها ان انا ممكن اغير الوانها. لو انا مثلا فتحت هنا كده وعملت ضغطت على الوان مختلفة، بلاقي الصورة الوانها بتتغير معايا. طب انا مش عايزة الصورة دي خالص، هو انا ينفع ان انا اغير الصورة؟ طبعا ممكن اغيرها خالص. برضو بضغط عليها كده، ومن علامة البلس او الزائد دي او من كلمة صورة اللي فوق دي بضغط كده
وبيجيب لي ابحث في مكتبة كانفا، يعني هات من مكتبة كانفا. لا، طب انا عايزة صورة من على التليفون، بضغط على معرض الصور وبغير الخلفية زي ما انا عاوزة بالظبط. مثلا لو عملت كده تتغير معايا الخلفية بشكل تاني خالص. تمام. طيب النص ده مثلا عايزة ان انا مثلا اكتب نص معين مناسب للموضوع او المحتوى بتاعي. مثلا هكتب كلمة ساينس مثلا. هنا تحت في نص انا عايزاه او مش عايزاه، بكتب عليه مثلا experiment مثلا كده. النص اللي تحتيه ده لو انا مش عايزاه بقف عليه برضو كده واضغط اكس من الكيبورد، فالنص بيتمسح معايا. وهكذا اللي انا عاوزاه بخليه واللي مش عاوزاه بمسحه. لو انا مش عايزة البوكس ده خالص بقف عليه. لو مش عايزة اي نص تحت النص الاساسي، في علامة البن اللي فوق دي او الباسكت بدوس عليها بتعمل لي حذف للبوكس ده كله لو انا مش عاوزاه. خلص التصميم انا كده خلاص تمام. انا ممكن برضو بتحكم حاجة تانية في حجم النص، لو عايزة اكبره شوية بكبره كده. تمام. بس عجبني التصميم لغاية كده وبقول له اوكي، وعايزة بعمل علامة صح كده وبدوس على السهم اللي نازل لتحت وبقول له احفظ لي التصميم ده على التليفون. بيقول لي جاري اعداد تصميمك. قال لي حفظت التصميم خلاص. بيجيب لي بعد كده امكانية ان انا اعمل مشاركة في وسائل التواصل المختلفة. فبيقول لي ايه رأيك؟ بقول له لا، بعدين مثلا ابقى احفظه او ارفعه على الوسائل التواصل بعدين. برجع تاني للتطبيق، بدوس على الصفحة الرئيسية وبكمل الحاجات اللي انا ممكن اعملها. نضرب مثال سريع برضو او ناخد مثال سريع على الصورة المصغرة بتاعة اليوتيوب. انا مثلا عايزة اعمل او اصمم صورة مصغرة. انا مثلا قناتي قناة طبخ، فبختار الصورة دي او التصميم ده. بيقول لي اضغط على شيء لبدء التعديل. برضو مثلا دي صورة صورة معبرة عن طبخة مثلا معينة. انا برضو هشوف عندي على التليفون مثلا صورة اكلة او ايا كان بغيرها من معرض الصور. بضغط برضو على النص ده لو عايزة اغير الكلمة مثلا اكتبها، مثلا اكتب تشيكن كده. لقيت النص برضو كبير معايا بغيره، بضغط على الرقم ده وبصغر الخط يكون على قد البوكس بتاعه كده وبدوس علامة صح كده. تمام. مثلا التصميم عجبني، النص اللي فوق ده مثلا مش عاوزاه بعمل له ديليت من الكيبورد. تمام. النص كده عجبني، بعمل علامة صح اللي فوق وبقول له برضو حفظ التصميم. السهم الابيض ده بيعمل لي اعداد ليه وبيحفظه برضو على التليفون. وهكذا برجع تاني للصفحة الرئيسية. يبقى كده يا جماعة تطبيق كانفا بسيط جدا. بختار التصميم المناسب اللي انا عاوزاه على حسب التصميم، بغير الصورة بتاعة التصميم، بغير النص، وفي الاخر برفعه على وسائل التواصل، برفعه على فيسبوك او ايا كان انستجرام يوتيوب. بصمم اغلفة القنوات او الصفحات بتاعتي بمنتهى السهولة. طبعا انا كده شرحت التطبيق بكل بساطة. لو في سؤال عندكم عن حاجة انا ما خدتش بالي منها او ما قلتهاش، في انتظار تعليقاتكم. ما ننساش لايك وشير وسبسكرايب للقناة، وشكرا ليكم جدا.